إخواني الصيادين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ها رانا حنايا ان دوزيام فوا تلاقينا باه نكملوا الجزء الثاني تاع المنافسة اللي كانت ما بين 12 المتنافس، 12 كومبيتيتور، 12 متنافس، وكانوا متوزعين على 4 تاع لي سيكتور A B C D. وين شفنا لا بروميير مونش. دروك نكملوا المشوار باه نكملوا كاع لا كومبيتيسيون ونشوفوا لا دوزيام مونش اي لو كلاسمون. دروك نشوفوا لو سومار. دونك حنا شا غادي نديرو؟ غادي الجوله ما بين 12 بيشور، لا كومبيتيسيون اونتر 12 بيشور. بقالنا لو بوين ايفالواسيون دو لا بروميير مونش. كيفاش دروك صاي خرج لو ريزولتا، يفضل نقيم لا بروميير مونش كو سا سوا بيشور ولا اورغانيزاتور. كيفاش تشوف تقيم لو نيفو دو لا كومبيتيسيون، لو نيفو دي كومبيتيتور، كيفاش راه لو ديرولمون وشكون اللي راه قريب شويه البوديوم. انسويت نشوفوا لو ريزولتا دو لا دوزيام مونش وين كانوا شكون راهم هذوك الاخرين لي بيشور لي بروميير لي 1 2 3 4 بارابور على دوزيام مونش، ونشوفوا لو كلاسمون جينيرال. اسكو التوالا حسنوا لو كلاسمون تاعهم ولا ما حسنوش، وشكون لمن يرجع لو بوديوم. على بركه الله دروك نمشيو لي ريزولتا. دونك افون دالي او ريزولتا غادي نقيموا لا كومبيتيسيون هذه تاع لا بروميير مونش. حنا خرجنا لي كلاسمون هنايا صاي من 1 حتى ل 12 كاين 12 متنافس. دروك كيفاش نقرا هاد لو طابلو. هاد لو طابلو كي نقراه هكذاك على حساب لي بوا نقول هاد المنافسه راهي احسن، جيده، مليحه. ما هما صدر لي كريتير لي كريتير باه نقيم هذه المنافسه؟ هو تو سامبلومون لو بوين اي لو بوا. باسكو كي تكون كاين الغله، يكون كاين السياده، يكون كاين التنافس، نقدر نقيم. باغ اكزومبل نروحوا لي 4 بروميي. لي 4 بروميي هنايا راه عندنا 5985 بوين. دونك قلنا 1 غرام ايت ايكال ا 1 بوين. دونك سكيفي كاين 5985 نقطة، يعني جرام، ثم 5 كيلو 985. دونك 5 كيلو هنا و5 كيلو هنا و5 كيلو هنا و5 كيلو هنا. عفوا رانا بلا تزيد داك 900 رانا ندورو من جويه 22 كيلو غير عند لي بروميي A1 B1 C1 D1. ونزيدو هنايا 4 كيلو 4 كيلو 4 كيلو 4 كيلو. من بعد تروازيام 3 كيلو 3 كيلو. تقريبا المنافسة راهي متقادة. لي دوزيام يعسو لي بروميي، لي تروازيام يعسو لي دوزيام. دونك لا دوزيام مونش سورا ديزيزيف، الجولة الحاسمة وين كل واحد عنده الحظوظ تاعو باش يحسن المرتبة تاعو ولا يلعب على البوديوم. حنا اللي يهمنا دروك اللي بالنسبة لنا اللي عندهم حظ أوفر هادو 4 لو A1 B1 C1 et D1. غادي نشوفوا لا دوزيام مونش ان شاء الله. فوالا لا دوزيام مونش عندنا هنايا لا بروميير مونش. هاي وين هنايا هادو هنايا اللي شفتوها نتوما هذه هي. الور اي اون لا دوزيام مونش اللي خرجت. اون لو كالكول لو توتال بوين كيفاش 1 زائد 3 لو توتال بوين. وعندنا لو كلاسمون اللي يهمنا. قلنا باش نشوف روح المنافسه لو A1 لو D1 لو B1 هادو 4 الاوائل. دونك le A1 première manche classe à premier, le D1 classe à quatrième, le B1 classe à deuxième et le C1 classe à troisième. Donc هنايا في la deuxième manche كلش تلعب هنايا. le A1 classe à troisième, donc total point place هذا troisième c'est point place, total point place c'est 4. le D1 كان quatrième عاود classe à premier deuxième manche, 4 plus 1 عطاتنا 5. Le B1 classe à deuxième première manche ou la cinquième deuxième manche ou la عندها total point 7. et le C1 اللي كان troisième عندها classe à douzième تهاون douzième les ظروف ما كانش في نهارو. deuxième manche ما انطماهاش مليح، ما كانش لو بواسون او رونديفو. دونك المهم كلاسات دوزيام. دونك هادو 4 الاوائل عندها شوفوا ولا عندها 15 بوان بلاس. دروك قلنا حنايا اللي عنده موان 2 بوان بلاس هو اللي يكون قريب للبوديوم.
Le A1, toujours, de la première manche 1, classe à premier. Deuxième manche, classe à troisième. Total point place 4. Donc il est premier. Le D1, classe à quatrième. Quand c'est un première manche, on va classer quatrième. Deuxième manche, Zayr Rohou, ou classe à premier. Donc 4 plus 1, 5. Ou le deuxième, ou le dauphin تاع premier, ou le deuxième. Donc من quatrième شوف الحظوظ تاع un compétiteur يقدر يولي من بعيد. Le B1 اللي كان deuxième يراقب في A1 اللي كان deuxième. Donc deuxième manche classe cinquième. Donc تقهقر في البوان بلاس 7. Donc classe troisième. Le D2 هذا هنايا le D2 كان sixième. وعاود هنا جاب كلاسا quatrième point place 10 et c'est classé quatrième ainsi de suite. نخليكم تشوفوا نظرة. شوفوا هنايا le C1 اللي كلاسا troisième ولا في الدوزيام مونش كلاسا 12e اللي رفدت عليه شوية لا بروميير مونش عنده 15 point place donc il s'est classé 8e. Alors on a le B2 8 قاعد 8 ولا كلاس 9. B3 9 قاعد بوان بلاس 18 قاعد 10. لا C3 10 عاود قهقر لل 11e دوزيام مونش ولا عنده 21 بوان بلاس سي كلاسي 11e. et le A3 كان كلاسي 12e حسن شويه المرتبه تاعو في الدوزيام مونش لكن قاعد توجور لو دارني il est 22 points place. Il est 12e. Donc voilà اخواني. Donc voilà هذه كيفاش قيمنا لا كومبيتيسيون ونكون نقولوا من الاحسن. بوركوا فيها اولا الغله، فيها الحوت، فيها التنافس متقارب ما بين لي بيشور. نقيموا ما بين لو بيشور انتر لي بيشور كانت ديك واحد لو نيفو واحد كيما نقولوا احنا الحكه ماشي الحكه تنافس مليح هذا بالتنافس لو نيفو يطلع وواحد يشوف وكيفاش تقدر تعس لا كومبيتيسيون. ما راكش في البوكس بارك وحدك تماك قاعد تقيس قصبه وتستنى في الكرسي ولا نو فو توجور دي ترافاي وتشوف غوشي دروات كيف راه لو ديرولمون لا كومبيتيسيون. هذا ان شاء الله تكونوا استمتعتم. الان عندك اخي الصياد النظره نبدا كامله على كيفيه تنقيط في المحافل الدوليه ولا الوطنيه في نكسر كاتينغ ولا في المحافل الدوليه هنا وتزيد تطالع انت وكاين اللي خصوصيات وهنا باش تفيدك انت بعد تقدر قدام من هنا. دونك حنا شفنا ردنا فوق قلت لكم غادي نشوفوا كالكو زيرور ماشي بزاف مي مهم ما يكونوش بصح سي دي زيرور اللي نورمالمون ايفيتي الواحد قادر يتجنبهم. دونك فوالا باغ اكزومبل سا سي ان تري بون لونسي سا سي ان تري بون لونسي. دونك هذا لونسي لي كوريكت لا ممنوعه مي كانوا في الديبي دونك يفو حنا نسمعوا شويه مي ماتنون صاي دروك يفو الي دو لافون الا قلنا نقدموا شويه. دونك مي هفوات خفاف ماشي كبار ولا حاجه. دونك لا راه خارج من الماء. دونك هذا ممنوعه. ان جوج دون ان انترناسيونال ان جوج شوفك كيما هكذا دونك تو سرا بيناليزي مينيموم ولا ديسكاليفي. دونك ممنوع عليك سوف كي تبغي تخرج لو بواسون من بعد نطرقوا عليه بليطار هذوك لا ريغلومونطاسيون. لا اوسي ثاني سي توجور حاجات هفوات اللي نقدروا نتجنبوهم باسكو غادي تربح 10 متر ولا 15 متر ولا هذاك اللي تربح 10 متر ولا 15 متر تدرب بور لو افوار ان تري بون لونسي. فوالا امي بيشور ان شاء الله نكونوا كنت خفيف عليكم وهذه نبدا خفيفه. الى الملتقى ان شاء الله نشوفوا دوتر فيديو وين كاين لي زوتر بوين تاع لا ريغلومونطاسيون كو سا سوا دو فناك ولا لا ريغلومونطاسيون اللي تطبق على الفناك ولا تطبق على حاجه ولا تروفي انترناسيونال. سي تو افي باري كي تقدر انت لا ريغلومونطاسيون تاع هذا لو تروفي اللي غادي يدير في لا غراس جو كروا ولا دونك سي لو مام تقدر ما تفيشي سي لو مام. دونك على الصياد الجزائري ان ينضبط. حان الوقت ان تنضبط اخي الصياد. حان الوقت ان كاع مع بعض نرتقى وكاع مع بعض يكون عندنا تفكير سليم وان شاء الله نقدموا ما بقالناش بزاف وغادي نفتحوه وغادي تشوفوا ان شاء الله
دون الانترناسيونال، ونشوف هنايا اخواننا هنايا على الاقل المغاربه التونسي والمغربي، ونزيدوا شويه، ما باقيناش بزاف، الشوط راه قريب يكمل. مع بعض ان شاء الله، ان شاء الله نكونوا في الموعد. الى الملتقى ان شاء الله على بروشان فيديو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخوكم يغركتي كوم دابيتود. على بروشان ان شاء الله. السلام عليكم.